بعلت 13 ورحنا حساب كلتن شعات عامة مرت قال 19 عامت عاشلي ولاس نسدي أولاديتا أب جزءن مستك ستات على ممساين نمدك أساء عمرحة نصبحيتو ناي نقوغن عاشلي هالواتات فيها أب قلنا دما تروحو نألكو ترموزن تروحو نمدهانة إلقاتن نسحادة ناي نزازة دبدابن ترخيبا أبت دبدابة عاشلي أب لعلكلت السبات قلتلت كم زفت سمت سقلت نزازة إنيرو توم سبات ديفيد كاسترن مايكل والاسن كوينو مايكل والاس أبا أولادي أكون قالو ديفيد كاستر دما سبا يدعي نيرو نمرمرت قبن زيت واحد أقولهم جن إزي فاتيما يو تبلو زلا قبن كفتزم كلو مالت أبا أكموتن كلو عاشلي كنا قول 10 عمت قول عمين بارايو مرمرة مسكت زالو دبدابة عاشلي كم زيت صحافتون نسا قتلتون نسا كم زي فتزموتون يوم الرقاقيتهم بدحر زدما نتحق إنك أتال المركب سرحهم جميلهم عبشن 1999 عامة مرت وال11 عامت عاشلي والاس مس ولدا مايكلن ستيسن بريئة بحال نشتي حفتان أب نيويورك تنبر نيرا عاشلي ولا قام صوبا بزح جزية تحلفن عزة تفكرون تنبرت جن مستيس أدعى عزيو طبق فرس لزنبرن سبزح جزيئة مسدعة تحلف نيرا مس جزية جن عاشلي بتين نايقوال 11 عامت أمرأة كتستوعلوز جمرت نجر نيريو نسو دما ستيسي أدعى كرجعو كتاب الزحن اتين دقاته بنز نبرت فقرن كنكنن كقودلن بنز أروجن مايكل أبوان مبينو فقري يهبنن يحبحبنن منباريو عاشلي زي فلتقتو نجارن تانيروجن أبوان أديان أبنا فتحت أرزبات يحم منباروم ستيسي أديان زي فلاتو نوبن كتفتح تدالو منبارانيو انتخونا جنا فتح كيبتحو أبو رحت حساس شحن 1999 عامة مرت مايكل والاس هاندبت حاميمو ترورو يبلو سلز نبرة كاب عراتون متساق سابسن سلزوخنة ناب حاكيمو كيدو مايكل فتيمو مستزيت عامة كنسو مستا كمستزي كمسمعون نفسو فتمو قطار كمستعنا المسحبرو حاكيم نا إذن رخصي يويلو مدهانيت عزيزي وعفانيو انتخونا قل مايكل أكالاتو كحبتن تسرورو كبلون كوتا حمامو اندابرتعو سلزخده كساب كاب عرات متساز انكوينو بعلت 11 ورحت الري كلتن عامة مرت وقال 11 عامت عاشلي والس كابيت مرت تفديسا نابقس أمس مزقت مايكل أبوها أبتا كل جيزي زدق سهلا سالون دقيسي زينيحوا أديا جزا سلزي نبرت تليفون دويلا جزا كم زبتحت مجراتا تلفزيون ولع كوف كتب الكلاجن مايكل أبوها زخونا دمز كبيرة سمعته دحاري إداو حنسابان كساقيسو تسات مسبلجن زدق أساس لازم مسلا نحافتا كابيت مرت ختم كيدا حار مسحافتا كابيت مرت مستملسا نوبن قريبا نترأيو أجن يقارو حبرو كغير كمس جمرة سلازستو على مسحافتا كوينن أمبولانس تسوين حكايم ناي مايكل هيوت نخاطر فوقان تتراباربو جن كترفو عيكالون تنقموتو وقع لبي كخون سخيل يلوم سلسترطرو تنقموتو نمفلات نستيسي والاس يو على بيتاريسا مرمرا كقبرلو تدلين تخوينا حاتي توما ستيسي ريسا نايسب اي ككفافت ايدليني بسلام كعرفي زدليوس لزبلت جن ناي ريسا مرمرا كي تقبرلو تقبيرو دحر موت مايكل ستيسي بعل بيتا ناهيوت مدحن سلزنبرو $55,000 جنزب تقبيلا عاشلي والاس ولا كواجنا قال 11 عامت تنبرت جن حجون زستو على التنجر نيريو نسو دما أبو أن مسموته عدين فاتيما كتبكي زي ما آيايو ستيسي اتناهيوت مدحن جنزب مستقبلت شو نتمن برجز وما تعراريا ندق كتزاورن ناب ديزني وورلد كيدا
تقدم زنبرت حقوست ستيسي تغيرا هيوتا كتمرح جميرا أب كلتشهن حدن عمت مهرت مايكل كابز موت دحر حد عمت ستيسي مس حدا ديفيد كاستر زبال وناني عاب تكال سوايا تلاليا ديفيد أب قرابة أوان سلستفتحة ستيسي ون أب قرابة أوان سبعا كم زموتا مسفلتة قلت يوم تصبو دما سلسترارادو بحدا فقراو هيوت جميرو تنكلت دقا أشلين برينجن جنانا يابن حزن زي وتسألن سلزنبرة ديفيد نوبون كتك زمت أسلز مثلا كما جمرتا بعين تلقين كريو جميرا حركن ولا قوا أبت مجمرتا بزو حارقت قوز انتحلفو لتنقلعو ديفيد زبن بزنبرة نيابون نتاو فقري سلزترتعا كما بان كريو جميرا لحركل تعمتات أبكل تشحن سلسن عامة مرت ديفيدن ستيسن قال كدان أسيرو دحار ستيسي نخلتين دك حيزا عمنا ديفيد منبر جزاءاتها بحادة دما نابروم كمرح جميرو ناي ديفيدن ستيسن حدار أما جمرتا فقر زمل أبقان تنبرة دحرغلت عامتات جن باسن قويوان زي قوارتو جزاء يتغيرو ديفيدن ستيسن فتيمم كردادو زي كيلو سبات يوم تغيروا بعلات إسران كلتان ورح حملة كلتشحن حموشان عامة مرت ناي نقهو نبجع حدا ناي ردوني تليفون تدويلو ستيسي آنيرا ستيسي نبجع حدا دويلا تمال مشت مس ديفيد سلزتبقاسنا حارقو سلزنبرة مسدب بزحك ستيامسيو آمدك استعاتيو معتو مخفات آبين ميقالاتو إتا أوبريتر بهزوز بوليس نابت منبر جزا خمس غدو مسكبرت بوليس نتنا مدك اسمعتو سيروم آتيو نابوشت مساعتو ديفيد عرقانو أب عراتو بأفلو بدك يسو يوم رغيبومو قدما رديت كقبلو كتفتنو ديفيد جن درو هيوتو حليف يتنحوو أب تخفلي أب قولنو أب زنبرا كومودينو أب بكيري قتلا مستتقامدو كراون كلو أبت مريد دما تروحو ناي مدهانيت بالقاط تدربي رغيبو እቶም ኣባላት ፖሊስ ነዚ ምስ ረኣዩ ዴቪድ ባዕሉ ህይወቱ ከም ዘየጥፍኦም ተረዲኦም ድሓር ካብቶም ኣባላት ፖሊስ ኣብቲ ገዛ እንዳፈተሸን ከሎ ኣብቲ ናይ ክሽነ እንዳጓሓፍ ከምቲ ኣብ መደቀስ ናይ ዴቪድ ዝረኣዮ ቀጠልያ መስተ ኣብ ኩባያ ምስ ረኣየ ግን ዴቪድ ኣብ መደቀሲኡ ተዓፅዩ ባዕሉ ነብሱ ኣጥፊኡ እንተደኣ ኮይኑ እዚ ዝወሰዶ ቀጠልያ መርዚ እንታይ ክገብር ኣብ ክሽነ ተጓሒፉ ዝብል ሕቶ ንኣማውታ ዴቪድ بعين ترتاره كم زرعي يجرو ريسا ناي ديفيد نامر مار ريسا كوسدن كلو ستيسي دما نام دبر بوليس توسيدا مرمرا كبرلا جميرو تنكل تدقا أشلين برين مس ديفيد سواياتين تبو تواهيدوم مسكاتنا يبقن كوينلين سلزنبرة موتو السمعة بفتم كقبلو عيكالا بوليس ناريسا مرمرا من سكساب زمتهم لا تتبيو نستيسي قالا وسيدوم نكز أكثر دوان كلو ناي ديفيد نجازة مسترعي دك بينو كلو وكنسو اتناي ورشان نجازة كلو نبراتو مالت تكالو جازو ميكينو كلو نستيسي كمز قد فلاع يزاري نيرو بدحرزي ستيسي دك عيزة فقودو عدن داقشت اتناي ورشا جنزب كم دلايا اكتزر وجميرا أبقل تشحن شدشن عامة مرات ديفيد كاستر كابز موت دحر حاد عمت ملسي نتينا أسرات عبت مرمرات تقبلون ملسي نايتا أب ناي ديفيد مدكسي قبل الكومودينو زنبرت بكيرن نايتا أب كشنة أب نداقو حاف تارف نتي قتلا مرزي حزاز نبرت كوبان نامر مرت قبل مزيو ات ملسي مسمتة اتي أبتي أب كومودينو زنبرت بكيرن توقع حفاظ نبرت كوبان استرغب أسرات عبعتي كله ناي ستيسي كاستر يكون تانيحو إذا دما اتي نفس أطلت زبل حسام ناي بوليس تغلى الله كم زل علن قبل اللي ديفيد قتلت كم استفد زمان زنبرت أتقرأهم كم زدلدلي وغيره كالي ستيسي نتانا يتشعت حد أوبريتر ديفيد مستبع أسنا للعقل مستسيتيو إلى تانيرا ناريسا مرمرا مستقبرقن أب أقالات ديفيد
መርዚ ዳእምበር መስተ ዝበሃል ብፍጹም ኣይተረኽበን። እቶም መርመርቲ ገበን ስቴሲ ንዴቪድ በዓል ቤታ መሪዛ ከም ዝቐተለቶ ርግፀኛታት ስለ ዝነበሩ ዴቪድ ካብ ዝመውት ድሕሪ 2 ዓመታት ማለት ኣብ 2007 ዓመተ ምህረት ንስቴሲ ንኻልኣይ ግዜ ምርመራ ክግበረላ ስለ ዝደለዩ ናብ መደበር ፖሊስ ክትመጽእ ነጊሮማ። ቅድሚ ነዚ ምግባሮም ግን እቶም መርመርቲ ገበን እንታዮም ገይሮም ብፍቓድ ኣውፂኦም ሬሳ ናይ ማይክል ዋላስ ማለት እቲ ናይ መጀመርታ በዓል ቤታ ኣቦተን 2 ደቃ ማለት እዩ ተፋሒሩ ወፂኡ ናይ ሬሳ ምርመራ ከም ዝግበረሉ እዮም ገይሮም። ንስቴሲ ንኻልኣይ ግዜ ክምርምሯ ምስ ጀመሩ ሬሳ ናይ ማይክል ዋላስ ፍሒሮም ኣውፂኦም ከም ዝመርመርዎን ኣብ ናይ ማይክል ሬሳ ልክዕ ከም ናይ ዴቪድ እቲ ካልኣይ ሰብኣያ መርዚ ከም ዝረኸቡ እዮም ነጊሮማ። ስቴሲ ወላ እኳ ኣብ ገጻ ሸቐሎት ይንበብ እንተነበረ ግን ሸቐሎታ ክትሓብእ እንዳፈተነት ንምንታይ ከምኡ ኢልኩም ትነግሩን ኣለኹም ንስኺ መሪዝክዮም ኢልኩም ክትጥቆነ ነዲኹም ደሊኹም ብምባል ነቲ መርመራ ከም ዘቋርፅዎ ገይራ። እቶም መርመርቲ ገበን ድማ ዝኾነ መርትዖ ስለ ዘይነበሮም ክትከይድ እዮም ፈቒዶምላ። ፖሊስ ንስቴሲ ንኻልኣይ ግዜ ቃለ መሕትት ካብ ዝገብሩላ ድሕሪ ሓደ ሰሙን ሕጂ እውን እንደገና ካብ መንበሪ ገዝኣ ናብ 911 ናይ ረድኡን ቴሌፎን ተደዊሉ። ኣባላት ፖሊስን ሓካይምን ብህፁፅ ናብ መንበሪ ገዛ እንዳ ስቴሲ ምስ በጽሑ ኣሽሊ ዋልስ በኹር ጓላ ንስቴሲ ኣብ ኣፍ ሞት ኮይና ትልኽ ክትብላ ጸኒሓቶ። ስቴሲ ነቶም ኣባላት ፖሊስ እንታይ ከም ዘጋጠመት ትገልጸሎም ከላ ብሪ እታ ካልአይቲ ጓላ ድምፂ ሰሚዓ ናብቲ ክፍሊ ናይ ሓፍታ ምስ ኣተወት ኣሽሊ ሓፍታ ክትሰሓቅ ከም ዝጸንሓታ ኣብ ተረኣሳ ድማ ዝተወድአ ጥርሙዝ ናይ ቮድካ ጥርሑ ናይ መድሃኒት ብልቃጥን ከም ዝረኣየት ንሱ ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ልዕሊ ኮሞዲና እውን ናብ ማማ ዝብል ደብዳቤ ከም ዝረኸበት እሞ ከም ዝሃበታ ነጊራቶም። እቲ ደብዳቤ ማማ በጃኺ ይቐረበልለይኺ ቅድም ባባ ብድሕሪኡ ዴቪድ ከሳቆዩ ከለዉ ምርኣይ ምጽዋሩ ስለ ዝሰኣንኩ ኣነኤ ንኽልቲኦም ቀቲለዮም ዝብል ነይሩ። እቲ ደብዳቤ ኣሽሊ ንናይ ኣቦኣን ሰብኣይ ኣዲኣን ቀትለት ከም ዝወዓለቶ ዝገልጽ ኑዛዘ ኮይኑ ከመይ ጌራ ብመርዚ ሰሚማ ከም ዝቐተለቶም ብዝርዝር ዝገልጽ ነይሩ። ሓካይም ናብቲ መንበሪ ገዛ ምስ በጽሑ ኣሽሊ ሃለዋታ ኣጥፊኣ ትልኽ ክትብል ስለ ዝጸንሓቶም ሂወታ እንተደኣ ሓሊፉ ድማ እቲ ዘጋጠመ ሓቂ ንኽፈልጡ ዘሎ ተኽእሎ ኣዝዩ ፀቢብ ምዃኑ ስለ ዝተረድኦም ሂወታ ንምትራፍ ተቐላጢፎም ናብ ሕክምና ወሲዶማ። ኣሽሊ ዋልስ ኣብ ኢንተንሲቭ ኬር ኮይና እንዳተሓለወት ከላ መርመርቲ ገበን መርመሮኦም ኣይቋረጹን። ኣብቲ መስርሕ መርመሮኦም ድማ ሓደ ነገር የመስተውኢሎም ኣሽሊ ነቲ ቅትለት ውዕላቶ እንተደኣ ኮይና ንወባኣ ወላዲኣ መሪዛ ክትቀትሎ ከላ ዋል 11 ዓመት ቆልዓ እያ ነይራ ማለት እዩ። እዚ ድማ ፈፂሙ ኣይተዋሓጠሎምን ምክንያቱ እቲ መርዚ ዋል 11 ዓመት ቆልዓ ኣቃሚማ ክትቅርቦ ትኽእል መርዚ ስለ ዘይኮነ እቲ መርዚ ዓቕሚ ኣዳም ዝበፅሕን እኹል ኣፍልጦ ዘለዎ ሰብን ጥራዩ ክገብሮ ዝኽእል እንተኾነ ኣሽሊ ካብ ኮማ ተባራቢራ ቃላ ክሳብ ዘይሃበትን ነቲ ኣብቲ ናይ ኑዛዘ ደብዳቤ ዘሎ ጽሑፍ ከም ዘይወዓለቶ ክሳብ ዘይከሓደትን መርመርቲ ገበን ወላ ሓደ ነገር ክገብሮ ስለ ዘይክእሉ ከም ገመደኛ ተታሒዛ ኣብቲ ሆስፒታል ኣብ ትሕቲ ሓለዋ ፖሊስ ከም ትጸንሕ ተገይራ። ኣሽሊ ካብ ኮማ ምስ ተበራበረት ኣበይ ከም ዘላ እንታይ ከም ዘጋጠማን ፈፂማ ኣይትፈልጥን እያ ነይራ። ኣዲኣን ኣባላት ፖሊስን ዓብዪ ጎማ ምስ ረኣየት እንታይ ደይ ኮይነ ኣክትብሎም ጀሚራ። ድሓርቶም መርመርቲ ገበን ንስቴሲ ኣዲኣ ካብቲ ክፍሊ ከም ትወፅእ ምስ ገበሩ ንኣሽሊ ንበይና ገይሮም እንታይ ከም ዘጋጠመ ክሓትዋ ጀሚሮም። ኣሽሊ እቲ ዘጋጠመ ከተዘንትወሎም ከላ ቅድሚ 2 መዓልታት ከባቢ ሰዓት 5 ናይ ድሕሪ ቀትሪ ይኸውን ስቴሲ ኣዲኣ ኣብ ጭንቀት ኢና ቀኒና ሕጂ ግን ንዒ ንዘናጋዕ መስተ ንስተይ ኢላ ንጓላ ምስኣ መስተ ክሰቲ ከም ዝዓደመታ እሞ ኣሽሊ ገና ሓደ መስተ መስተት ኣካላታ ክትፃወሩ ስለ ዘይከኣለ ክድቅስ ኢላታ ከም ዝኸደት ንጥባሓቱ ንግሆ ዝተስእት ኣብ ቤት ትምህርቲ ምምሃር ክሳብ ትስእን ብሕማም ርእሲ ከም ዝተሸገረት
يا كتنبرم جميرة نتصبحيتو أشلي كابيت مرت مستملست ستيسي أديا حجون ندقنا بحدا مستكستي عدي ماتا تمستا بودكاست لزنبرة أزيوس لزبرتعا أشلي نديا ثم أوسخ اللين برتي عنيو إلاتا ستيسي كن انتهى كيرا سترو مستي ثم عمالتي أمتيا بازي سيحبكي سؤالك واحد يوعلاتا أشلي دما كم تدي أزبلتا كيرا مستيت هالوها تطفيا دحار نعقا مشات مسكونة بري اتاكالي تقولان ستيسي جزا مسمتت حفتا ملو معالتي دقيسا خمس وعالت سلزستو عالت معاتو كفيتا كتري أكتاتو كتبين كلا أدي أمتيا نت معاتو دحر معزاو دحاني أقدفيا تدقس إلاتا بري ملو معالتو كا دقيسا أي أخلان بسبلتا ستيسي أدي تدقس كدفيا إلاتا نجب حيث نقوهن بري كما دقس كفلنا حفتا زخوانا دمتك تسمع سلز جمرت كتري عيلا فيدا أشلي أب عرات تدربيا متنفاسينا كتستحاق عراتات ملاس مليئو عينا قوحيلو كنسو كن شمان تتوعتان انتنا نقطان فتيما كتملس زي تغل كونيا دريعاتين حتى حكايم بري ناشل حفتا 10 دقايق دونجات تترخبا نيرا أشلي بهيوت أيم ترفت نيرا أيم زبلو أشلي أب هوسبيتال مستبرابرتن نتم مرمرت جبن اتزقات أمام سكرنت كلام سابتهم وجم مرمرت جبن نغلت يعني حوات كوفا بيلوم ستيسي آدين نا أشلي أب مست مرزيتيا كتقتلا كم زفتنت نجيرهم من بدحريو تم مرمرت جبن نا أشلي قال مسكرنت مستقبلو انتهم جيرو نستيسي كاستر جنا أبت هوسبيتال كلا أب تحت غيري كم تعطو جيروما ستيسي نغلت يوم سبوتا نجنزب كتبل مريزاق اتلاتهم كنسا بوليس كمسترطروا مستردعا نفسا كتدحن نتافر كرسا زخونت بخرج ولا مرزي أستيا كتقتلان نتقابنون نسا كمزوع على التوكة مثل ناي نزازة دبدب على زحفاء أبقوني قوالا أغميتاتو وارحت الريك لتشنج عدن عامة مرد دحر حاد عامة مالتيو ستيسي كاستر ناب فرد مسكربت أشلي قوالا قريبا اتزقات امقالا كتب كلا اتدبدابهون ستيسي بعلا بناتا كمبيوتر كمزحافتون كرغاغص انكلو اتناي ورشان نزازه ناي سبوتاون بعلا كمسنعاتو يو ترغاغيصو ستيسي كاستر بقتلت كلت يوم سبوتان بفتن قتلت قوالان جبننيا خوينا سلسترخبت ن54 عامتات ما أسرتي كتفردن كلا أب كلتشحن 16 عامة مرد جنا أبيت ما أسرت كلا كابز عالم بموت تفلي أشلين برن دكا بقابلا صدرا بيتن دا تحجزا هيوت قاطلا كلوا أبزي جيزيزي كاب كوليج تمرقان سرحن جميرن هيوتن ممرح يركبا أشلي نستيسي أديا ستيسي دا أمبر أديلي بفتزم أيتوعاني مخنياتو نسا نتوم أب هيوتي أزيوم أكدستي زغون سبات نبوين نتي بوتانا بوتكيو أبو كوني نزنبرا سبن سلازم نتقلتني أعتبل نايلومي تاريخنا أبز ودينا لنا أبز قتل بحال تاريخ كساب نرخب سنايقنا تشاو